يمين، يسار، فوق، تحت، فوق، تحت. هذا لعبنا ولا تقول استهتار. شنو لك؟ سولف لي، بمن جاي؟ بسيارة. تحشش مو؟ سهلة سهلة واختها نهلة. عبير وابوها سمير. شنو؟ سيدي هم جابوها لهنا. شلون جيت بسبب عبير وسمير لهنا؟ سيدي عبير تحب فادي جيراننا ويتراسلون على الفيس. ايه. انا سويت؟ رحت قلت لابوها، قلت لعمي بنتك تحب فادي جيراننا ويتراسلون على الفيس وذاك فادي يشهر بيها. ايه. وقلت لعمي سمعتك صارت زولية. يعني شنو زولية؟ سيد يعني الرايح والجاي يسحق عليها. زين، وابوها سوى؟ ابوها انفعل، راح بسطها واخذ التلفون، قال لها بعد اذا حكيتي وياه اذبحك. وهي اكيد بعد ما تحكي ويا فادي. سيدي ذيل الكلب ما ينعدل. يعني شلون؟ يعني انا رحت لها قلت لها لا تزعلين، كبريني طير زاجل الك، كتب رسائل بالورق وانا اوديهن. ايه، وهي قام تكتب رسائل مو؟ تكتب رسائل وانا اودي، تكتب رسائل وانا اودي. الفادي؟ لا سيدي لابوها. لك ليش تسوي هيك؟ احسن، قلت لعمي شوف هاي بنتك ما تخاف، هو انفعل الرجال راح ذبحها. ها راح ذبحها يعني، ومكيف مكيف. زين، وهذا حبيبها سوى؟ انا رحت قلت له ولك يا الفاهي حبيبتك ابوها قتلها. ايه، وهو سوى؟ هو انفعل. ايه؟ راح ركض، قلت له تعال ولك تعال. عافية، حتى ما تخليه يسوي جريمة مو؟ لا سيدي اعطيته سكينة. لك ليش؟ سيدي ما خليه يروح ايده فارغة الجبان، خاف ياخذ له بسطة. لك انت مو طفل، انت شيطان، بس الصوج مو بيك، الصوج بالحكومة اللي جابتني محقق احقق ويا واحد زعطوط. سيدي تعال، انا اعلمك سيدي، اذا ما صعدك اعدام اطلع اني مو غيوث ابو قلب الابيض.